السلام عليكم. بغيت نقول لكم اليوم البنات، بغينا كل اللي يشوف هذا الفيديو يدعي مع سيدنا محمد السادس بالشفاء. مريض بزاف، وحنا المغاربة نتوما عارفين حنا كنا دا ملكنا وكنا كنبغيوه. ودا نداء لكل واحد يشوف هذا الفيديو ويدعي لملكنا سيدنا محمد السادس، الله يعطيه الصحة ويطول عمره ويبعد عليه كل المرض ويشفيه لينا والعائلة ديالو. انا اول مرة كنطلع في هذا الفيديو هذا لان شفت كل الناس منزلين فيديوهات ديالو كيقولوا مريض بزاف، هذا باش عرفت انا. كنطلبوا سيدي ربي يوقف معاه ويشفيه ويبعد عليه كل مرض، وكنطلبوه يرجع ان شاء الله على خير وبخير ونشوفوه كما دايما حنا كنشوفوه كنكونوا فرحانين به، ملكنا وسيدنا وتاج راسنا. وكنطلبوا ربي يحميه ويحفظه ويخليه لينا ويعطيه ربي الصحة. وكنطلبوا من الناس كاملة تدعي معاه، كل واحد يدعي معاه وربي غادي يخفف عليه وان شاء الله يرجع كي كان ويزيح عنه المرض. وكنطلبوا سيدي ربي يشفيه، يا ربي يا ربي يشفيه. دعيوا له، دعيوا لسيدنا محمد السادس ملكنا وملك المغرب، المملكة المغربية، ملك المغرب بلادي. كنطلب ملك بلادي يرجع ان شاء الله على خير وبخير، واللي مزيان وبصحة جيدة. انا كنطلب من كل مغربية ومن كل مغربي يدعيو معاه بالشفاء بالشفاء بالشفاء. كنطلبوا سيدي ربي يرجع كي كان بصحة مزيانة، لان حنا ولفنا ملكنا في كل عيد وطني مغربي كيكون، في الاعياد كيكون، كنشوفوه في رمضان في التراويح، كنشوفوه في رمضان في 27، كنشوفوه دايما قدامنا. كنطلبوا سيدي ربي ما يحرمناش منه ويخليه لينا ويعطيه الصحة ويقويه ونطلبوا من كل الناس، كل اللي كيحب الملك محمد السادس يدعي له بالشفاء. وانا عارفه المغاربة كلهم كيبغيوه وكيعشقوه وكيموتوا عليه.